سلام سلام حبيباتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وهاني طليت عليكم ما طولتش، لطلبات كثير من المتتبعات تاوعي اللي دخلوا معايا جدد، نقول لهم مرحبا بكم والدار داركم، وان شاء الله تعجبكم لمتنا. واللي كانوا معايا من قبل نقول لهم شكرا شكرا شكرا، الف شكر على الدعم تاعكم، على تعليقاتكم الايجابية اللي تطلع ال moral. كي نشوفها يطلع لي ال moral، نفرح من قلبي، نقول الحمد لله يا ربي اللي رزقتني بمتتبعات ما يعرفوني ما نعرفهم وبغاوني وكلش. شكر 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 شكر، الف شكر لكم. هنايا جبت البيدون تاع الماء، جبت بيدون تاع بلاستيك، جبت شوية تراب، تكسرت لي هذه القطيفه بغيت نعاود نغرسها. راني حابة ندير نوار بزاف في البالكو تاعي، يعني راني باغية نعمرو ورد. شمخت هذاك الرميله، شمختها شوية بالماء، بني وبديت نعمرت البيدون، ومن بعد كي درتها هي. شوفي، المرأة لازم هي تكون في دارها قوية، تكون من النساء هذوك النساء النشيطات اللي يبتكروا، اللي يخلقوا الأجواء في دارهم. السعادة ما تحتاجش صوالح كبار باه تخلقي السعادة في دارك، انت والزوج تاعك ولا انت ووليداتك، ولا حاجة صغيرة. أنا دركا تشوفوا البالكو تاعي شحال صغير وهكا، وخلقت فيه واحد الحركة بهذا النوار، درت فيه هذا البيادين، سيقته وخملته ونقيته باه نقعد فيه، نستالي فيه. كي نبغي نريح نجي نقابل هذا الوردات ونقعد. مرة تديري كاس تاع قهوة، هذيك هي السعادة تاعك. كاين هنايا بعد ما كملت هذاك البالكو، قبل كي غرست هذاك النوار وقعدتينا، قلت ندير خبزه مسكوتشو، جبتها لكم خفيفة ظريفة، خبزه مسكوتشو بمقادير بسيطة ومضبوطه وتقدر اي وحده تديرها. جبت البسينه تاعي، درت حبه بيض، كاس غير ربع تاع سكر، ندير معاها كاس تاع حليب، كاس غير ربع زيت، الحليب اللي ديرو كاس معمر، هذا ما كان. خلطيها شوفي حتى يولي الخليط بيض هكا باه تطلع لكم مليح. الفيديو راه يمشي والمقادير راهم باينين وحنا رانا نحكو. السعادة كما قلت لكم ما تحتاجش صوالح بزاف، ما تحتاجش سكنه كبيرة، سكنه واو، ما على باليش انايا ديكورات واو، باه ديري السعادة وتغيري الجو وتعيشي هذيك اللحظة انتيا والانسانه ولا الانسان اللي تبغيه اللي تحبيه. يعني المراة لازم ما تكونش تضيع الاوقات. شوفي جات وقت الفرح فرحي، ما تقوليش لو كان ديك الحاجة ما تتممليش، لو كان ديك الحاجة ما تكمليش. فرحي هذيك الساعة وادعي ربي يكملها لك، وادعي ربي يوفقك فيها، سواء عمل سواء مشروعك رايحة ديريه، اي حاجة تبغيها ربي مش رايح يخيب لك الظن تاعك فيه. اي حاجة تبغيها دعي ربي سبحانه. صلي كي الناس ترقد قاعدتنا انت صلي، رايح ربي يقضي لك صلاحك، رايح ربي يوفقك، رايح ربي يبين لك ضوء صغير تتبعيه. يعني السعادة وين راهي؟ السعادة بين يدي الله. السعادة راهي في صلايتك وكتابك والسبحة تاعك، هنايا راهي السعادة. يعني هنايا نفهموا ونعرفوا باللي السعادة بأشياء بسيطة، السعادة عمرها ولو كانت بصوالح كبار ولا حاجة. هنايا الفرينة 2 كيسان بالضبط وباكي ونص خميرة تاع الحلوى. لازم تكوني انتي تصنعي السعادة بنفسك، من حاجات صغيرة ترجعيها لحاجات كبيرة، تبقى لك souvenir أجمل الأيام في حياتك، مع وليداتك، مع أختك، مع نفسك، بينك وبين نفسك. تقعد لك حاجة شابة، عفوا. كي تكبري تقعدي تتفكري تقولي كي كنت صغيرة واش كنت ندير، واش كنت نصنع، واش كنت نحط، واش هذه. كي تكبري ترجع لك سعادة. عفوا، خلي السعادة تاعك تكون بالاشياء البسيطة، بالجمال الطبيعي، بالجمال البسيط، اللي ما يكلفكش. مثلا دركا نتيا ديري الله الله، خبزه مسكوتشو، طيبي بريق اتاي، الله الله، ديري قاعدة في الارض يا سيدي، ما تقعديش على ال fauteuil، ما تقعديش على ال canapé، ça y est هذوك رانا دائما نقعدوا عليهم. نبدلوا، ديهم خرجي برا، شربي هذاك الكاس تاع لاتاي في ذيك الطبيعة، في ذاك الهواء، الله الله، يطلع لك ال moral ولا ما يطلع لكش؟ تتبدل نفسيتك ولا لا؟ كي ترجعي للدار تحسي بطاقة ايجابية ولا ما تحسيش؟ تحسي باللي شحنتي نفسك بطاقة ايجابية. وهنا الطاقة الايجابية في التغيير. التغيير نقطة مهمة في حياة الانسان، سواء مراة او رجل. اي حاجة تقدري تغيري بيها غيري بيها. Normal اليوم درتي هاد الديكور كيما هاك، غدوه من غدوه عاودي بدلي، ديري في الجهة اليمنى، كان في الجهة اليسرى عاودي ديري في الجهة اليمنى. هنايا دهنت ال moule تاعي بالزبده ورشيته بالفرينه، درته في ال congélateur قعد واحد 10 دقائق هكاك، وشعلت الكوشة قبل كي بديت ندير فيها، شعلتها حوالي ربع ساعة على نار قليله، شعلت cuisinière ونقصت له على نار قليله، الطيب من 20 دقيقة ل 40 دقيقة على نار قليله. ديري فيها الموس، كي يخرج لك ناشف اعرفيها بلي طابت. شوف، ها شوف، الله الله على ذيك الحموريه وذيك الشبوبيه وذيك الطليع. هذه بحبه بيض، حبه بيض، كاس غير ربع تاع سكر، وانتيا فرحتي عائلتك بحاجات ما كاش، حاجات بسيطة موجودة في كل بيت. يا سيدي، شكون اللي ما عندهاش السكر والزيت وحبه بيض؟ تنوض دركا ديرها قهوة العشيه، ديرها قهوة العصر، الله الله، كينوضوا وليداتك كينوضوا على ريحه المسكوتشه، الله الله، ما على باليش انا، يحسوا باللي راهم في العطله، يحسوا في هذا النهارات باللي راهم في العطلة. شوفوا كي جات شابه. انايا هنا نحيتها، كانت سخونه، كنت درت الزبدة ودرته في الفريجيدان، هبطتها قدامكم، هبطت بالخف، ما لصقت لي ما والو. هنايا نخليها تبرد تماما واحد الساعة ولا، ونتلاقاو في طاولة التقديم بعد هذا التغيير اللي نحن نديرو. هنايا جبت بيدوني تاع الماء، جبت ال frottoir، ال balai حاشاكم، رايحة هنايا نسيق، قلت نسيق وندير فيه قعدة، كي يجي الزوج تاعي العشية ان شاء الله من الخدمة يلقى هكا راحه، يريح من هذاك ضغوطات العمل، من هذيك السخان اللي راهي برا، الضغط. الرجل الجزائري بصفة عامة راه عايش ضغوطات برا بزاف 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 بزاف. لازم المرأة تكون ذكية وتكون تخلق له الهدوء في البيت، تخلق له السعادة في البيت، تعطي له الراحة النفسية في البيت بعد يوم شاق من الخدمة، باه يوفر لقمة العيش، باه يوفروا لنا الكسوة، يوفروا لنا الماكلة، يوفروا لنا الكرا اللي راهم كاريين. ربي يكون في العون. كاش مرة ان شاء الله ندير لكم فيديو على مصاريف الكراء. انا بعد ما درت له ذيك الرغي والله الله بإيزيس، جبت النشاف، نشفتو كامل، جبت طقم النزهة. هذا طقم النزهة للأمانة خدمته لروحي، خيطته، خدمت هذوك الوسادات صغار. هنايا حطيت الفنجالي تاع القهوة parce que انا من محبين القهوة وما نستغناش عليه. اني صغرت الفنجال، الزوج ما يشربش قهوة، جبت له jus، جبت لروحي انا ثاني jus، بحاجات بسيطين. انايا هاي مسكوتش تاعي درت لها غير شوية شوكولا، شوية كاوكاو effilé، تزيين بسيط، normal احنا نحبوها كيما هكا كي نشربوا بها قهوه. ثاني اني نتفكر واش درت. ايه، جبت اللوز. هذا اللوز تقولوا لي علاه ما راكيش مقشراته وقعدتينا. هذا اللوز كاوكاو، هو داير كيما هكا، القشرة تاعو طير normal facilement، بيدك تقدري تنحيه. هنايا بعد ما حطيت الزوج جوزوا مرحبا. شوفوا الله يبارك هذيك القعدة، قولوا لي كي تقعدوا هذه القعدة هنايا صار ما يطلع لكش ال moral، ما تريحوش نفسيا بعد نهار شاق. شوفوا النبتة تاعي، تشوفوا هذوك النبتات، هذاك الخضار، هذيك القعدة، ذيك النسمه مع الحشيه تكون النسمه ما شاء الله تاع برودة. شوفوا الله الله، شوفوا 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 شحال صغير البالكو تاعي. شوفوا درت فيه قعدة. l'essentiel انا نفرح روحي، نمد طاقة ايجابية لروحي، نفرح زوجي، عائلتي، نمد لهم طاقة ايجابية. هنايا نقسم معاكم المسكوتشو باه تشوفوها من الداخل. هذيك الملعقه تاع المايزينا اللي درناها خلاتها خفيفة خفيفة وتتهوى ما شاء الله. شوفوا كي مثقبه، شوفوا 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 تحسبوها جينواز. شوفوا ما شاء الله. شوف انا حطيت له ليه، درك نحط روحي انايا، دركا تشوفوها. شوفوا شوفوا من الداخل، شوفوا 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 نوريكم. شوفوا شوف ها اشياء بسيطة. كاس تاع jus، وحده مسكوتشو، شوية كاوكاو، وانتي درتي قاعدة ريحتي فيها، تكالميتي فيها، جددتي الطاقة في نفسك في روحك، طلعتي ال moral لروحك. باه تعاودي تبداي نهار جديد لازم كيما هكا لازم. وهنايا في اخر الفيديو نتمنى منكم les j'aime les j'aime les j'aime، ما تنساونيش من ال j'aime. بارطاجيو القناة مع حباباتكم، صاحباتكم، خياتكم، راكم عطلة. يديروا هذا المسكوتشة ويديروا القعدة للناس اللي البسيطة مثلي، واللي تبغي البساطة وتبغي الروتينات البسيطة والوصفات تاع زمان والوصفات الخفيفة. هذه قناتي، روتيناتي كلها بساطة في بساطة. ما تنسونيش بتعليق شباب كيما نتوما ولو بقلب، واللي وصلت معايا لاخر الفيديو تحط لي قلوب حموره كيما القعدة تاعي.